لانه بقول والله الحواشي دي عندي فيها قريب وبرتقان وليمون ومانجا ونخل، وعامل فيها بيوت محميه وعامل فيها دواجن، بيقول لك كم طابق. فانا ما ببيع سر لو قلت انه الحواشي دي بتصفي في السنه اقل شيء 1.5 مليون بالجديد، اللي هي 1.5 مليار. اللي هي 8 فدان، لو تفرغت لها حضاعف العائد منها. فده نموذج الناس ما يتردد يا جماعه. بلد فيها خير كثير، فيها امكانات كبيره جدا. التمويل ايضا في البنوك متاح، كان التمويل الاصغر ولا التمويل الانتاجي، البنك الزراعي غيره، دي كلها متاحه لو ناس الواحد قرر انه ياسس عمل هناك. لكن عمل، انا اقول عمل بالمراسله من الصعوبه ينجح. لكن الانسان اللي بيقرر انه يرجع يجب انه يجي ياسس لنفسه حاجه قبل ما يرجع، يبتدي ياسس فيها، لما يرجع على بينه. نعم الان ممكن الحكومه تجهز بعض المشروعات، بعض الدراسات للناس اللي يجوا يختاروا وينتخبوا المشروعات اللي بتناسبهم، عشان ما لو ناس دخلوا في شراكات طبعا بتكون امكانيات اكبر والقدرات اكبر، والناس مش يخشوا في تجارب ناجحه جدا ممكن في كان مجال الزراعي ولا التصنيع الزراعي ولا غيره. المساواه في الحقوق والواجبات، ده المطلوب، انه الناس يساووا